يقول عندما دخل الإمام السجاد إلى قصر يزيد، بالك يمي، عندما دخل الإمام السجاد إلى قصر يزيد قال يزيد: ليت أشياخي ببدر. فالتفت الإمام السجاد وقال: اسكت لا تكمل لا ألم الغيم، وسماوات السبع عالقاع مطرها، جدك كان خادم عنا مو للجيش المهرة حيدر ينظف حوافرها. اسكت اسكت لا تكمل لا ألم الغيم. رياض الصوت شلع قلبي. اسكت لا تكمل لا ألم الغيم، وسماوات السبع عالقاع مطرها، جدك كان خادم عنا مو للجيش المهرة حيدر ينظف حوافرها، وجد الفتح خيبر سوى فج بالجيش، وجدك حلف بأمه القصبة كاسرها. على العفة انتناقش فك شليلك قوم، العفة ببيتنا وشف ام ساترها، عمتك فرعت بس عمت دنيا الليل، زينب نقطة الله والله ساترها. عمتك فرعت بس عمت دنيا الليل، زينب نقطة الله والله ساترها. خاطر لا يفوتني ارحب بالاستاذ جميل الدعاس حبيبنا وشاعرنا، وايضا هادي الزحيمي حبيبنا واستاذنا. عذرا انا هاي مرة ثانية انساه فمحسوبه علي. اذن اربطوا الاحزمه، فسيعتلي هذه المنصة شاعر عراقي وميساني كبير، ذلك الشاعر الذي يقول: زينب والتسحقه يصير عنوان، انا وانتم بكرم اهالي الكحلاء، بكرم اهالي الكحلاء، بكرم اهالي الكحلاء. نستقبل الكبير شعرا السيد غزوان الغالبي باعلى اعلى اعلى الصلوات. يا الله. السلام على الحاضرين جميعا ورحمة الله وبركاته. نعزيكم ونعزي العالم الإسلامي والأمة الإسلامية والمراجع العظام والقادة الكرام، لا سيما المعزى صاحب العصر والزمان، أرواحنا لثرى مقدمه الفدا. شكرا للأخ العزيز والخال الحبيب الشاعر ميثاق الزيداوي على إقامة هذا المهرجان. نحمد الله ونشكره أنه مد بأعمارنا نقرأ السنة السابعة والثامنة بهذا المهرجان. شكرا لأهالي الكحلاء الأكارم، شكرا لشعراء الضيوف، كل شاعر بالعمارة صعد قبلي يشرفنا على راسه وبخدمتانه، لكنه اللون اللي قرأ بالأخ جميل الدعاس هو لون البداوة الجميل جدا، وما شاء الله هدوءكم كان وياه، الله يوفقكم إن شاء الله. شكرا إلى عريف الحفل الشاعر الحبيب والأستاذ والإعلامي فلاح البهادلي، حتى تحفزونا للقراءة ونصرة للقرآن الكريم، الصلاة على محمد وآل محمد بأعلى أعلى أعلى أصواتكم. يقولون الشعراء يطلعون روايات من قلوبهم. يقول صاحب كتاب العباس السيد عبد الرزاق المقرم: يوم 7 من محرم قطع الماء عن جيش الحسين بكتيبة من الجيش، تقدم العباس على رأس 20 فارس، أزاح الكتيبة وأزاح الجيش عن النهر، ملأوا القراب وعادوا. هجم على العباس 3 فرسان، أولهم المارد بن صديف الذي كان يمتاز بالرمح، وثانيهم صفوان الأبطح، وثالثهم عبد الله بن عقبة. فمسك العباس المارد بن صديف من الرمح وأرداه قتيلا على الأرض بالرمح ذاته، وضرب صفوان الأبطح وتركه جريحا يتلوى على الأرض. أما عبد الله بن عقبة ففر مذعورا هاربا من أرض المعركة. صاح به عمر بن سعد: يا عبد الله، يا عبد الله، أين البقية يا عبد الله؟ فقال له: قطعنا الماي بس عباس قطعنا الماي. فقال له: يا عبد الله، أين البقية يا عبد الله؟ فقال له: قطعنا الماي بس عباس قطعنا، البطن القوس مثل النبلة رجعنا، قطعنا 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 الماي بس عباس، قطعنا الماي بس عباس، البطن القوس مثل النبلة رجعنا، حلم خرسان صرنا بديرة معرسين، بس يفل فهمنا وقام يسمعنا. قطعنا الماي بس عباس قطعنا، البطن القوس مثل النبلة رجعنا، حلم خرسان صرنا بديرة معرسين، بس يفل فهمنا وقام يسمعنا. حسدنا النوق بالشبخة تطول هواي، وبس ولاية العاقول تجمعنا. حسدنا النوق بالشبخة تطول هواي، وبس ولاية العاقول تجمعنا. كنا معقلين بخوذة فوق الخيل، ما ادري شلون فات بصفنا فرعنا. كنا معقلين، كنا محسدنا النوق بالشبخة تطول هواي، وبس ولاية العاقول تجمعنا. كنا معقلين بخوذة فوق الخيل، كنا معقلين بخوذة فوق الخيل، ما ادري شلون فات بصفنا فرعنا. فوق الماي نبني القلعة من الجيش، وهز الجرف بيده وهيك وقعنا. تدري العودة يابس بينا اخضر صار، مو عدلين بس الماي نقعنا. تدري العودة يابس فوق الماي نبني القلعة من الجيش، وهز الجرف بيده وهيك وقعنا. تدري العودة يابس بينا اخضر صار، مو عدلين بس الماي نقعنا. شعر الخيمة طاح، الخيمة تال تطيح. شعر الخيمة طاح، الخيمة تال حوت البلع عيون سكون يبلعنا، ولو شا هو بن من هم يخوف الحوت، وقبل لا حلقه ينفك والله يبزعنا. من قد ما جيفنا ترسة القيعان، وواحد فوق واحد هيك جمعنا. النسر فوق وشبع ما تعب كف جناح، للنسر اللي يجوع يقوم وزعنا. النسر فوق وشبع من قد ما جيفنا ترسة القيعان، واحد فوق واحد هيك جمعنا. النسر فوق وشبع ما تعب كف جناح، للنسر اللي يجوع يقوم وزعنا. عبد الله الرضيع يريد حصة وياه، عبد الله الرضيع يريد حصة وياه. منعتها وعرفت بظلة تتفشل، من الخيل قامت بالأحم تجفل، من تشوف ريشة تركض وتصهل. سألت الخيمة ليش براسها يشدون، معقولة الخيام جابها تهزل؟ يطب بطوله ويشق الخيم عباس، ما يقبل يدنق راسه لو ينزل. صلوا على محمد وآل محمد. حيو الأخ العزيز فلاح البهادلي ببركة الصلاة على محمد وآل محمد بأعلى أعلى أصواتكم. أنا حتى أقرأكم بعد وأختم وبخدمتكم إن شاء الله، تستاهلون أهل الكحلاء وجميع الحاضرين بخدمتكم. ابشر إلك إلك إلك، تبشر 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 تبشر. صار بس خلنا أقرأكم للسيدة زينب وأنا خادم. يقول صاحب كتاب عقيلة بني هاشم الخطيب الهاشمي، ركز وياي فدوة غذيلك. يقول صاحب كتاب بني هاشم الخطيب، صاحب كتاب عقيلة بني هاشم الخطيب الهاشمي: جاء الأشعث بن قيس. إلى أمير المؤمنين علي عليه السلام، وقال له: يا مولاي، جئتك خاطبا وطالبا يد السيدة زينب. فقال له أمير المؤمنين علي: اسمع يا هذا، لقد جرأك ابن أبي قحافة حينما زوجك أخته أم فروة، فتلك ليست من الفواطم وأنت لست من الهواشم، والله إن عدت بهذا الموضوع على لسانك لأقطعنه. النوب السالفة من يجيب طاريها أخلي شواربك جوات رجليها. النوب السالفة من يجيب طاريها أخلي شواربك جوات رجليها. منا وانتهت كسرة الروجة بماي، الروجة الماي ما يحفظ معانيها. مو تدري من أهلها تستحي القيعان، إذا مو شف لحل القاع يسقيها. زينب لو مشت من يم نسمة الصيف مو نار وتشبو بحيل رجليها. سماها محمد يا أهل مسميك، لا يمها تصير ولا حذاليها. سماها محمد يا أهل مسميك، لا يمها تصير ولا حذاليها. زينب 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 خرزة كهرب عد عجوز الريف، زينب خرزة كهرب عد عجوز الريف، للموت وخرزها ما تواريها. زينب زينب خرزة كهرب عد عجوز الريف، للموت وخرزها ما تراويه. مو سلعة ملاقط، مو خرزة ملاقط تنعرض بالسوق، الرايح واليجي ظل باوع عليها. من ترخص الكلمة الحلق فاه يصير، من تغلى السوالف تستمع ليها. تلبية لطلب الإخوان بخدمة كوان خادم. استريح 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 استريح، وايدك وياي، ايدك وياي، ارفع ايدك واستريح. بخدمتكم، انا بخدمتكم، تدللون. هذا الشمر بن ذي الجوشن نجل عمر بن سعد، ركز وياي وارفع ايدك، ارفع ايدك، ارفع ايدك. استريح استريح، فد وقت لك، استريح وارفع ايدك. الشمر بن ذي الجوشن نجل عمر بن سعد، فعمر بن سعد قال له: ما لي اراك تلهث وقد خطف لونك. فالشمر يقول له: تخيل انك تقف امام العباس بن علي بن ابي طالب، فما لك سوى الهزيمة حتى وان اعطاك الامان. فقال له الشمر: سد باب الفرج والموت فك الباب، سد باب الفرج والموت فك الباب، وما قمنا نميز الطالع من الطاب. سد باب الفرج والموت، سد باب الفرج والموت، سد باب الفرج والموت، وما قمنا نميز الطالع من الطاب. حسدنا السيف شي البد بسد قراب، حسدنا السيف شي البد بسد قراب، هم شايف معزب ظل يوسع رقاب، هم شايف معزب. ايدك ايدك وياي، ايدك وياي. شو يقول له الشمر؟ يقول له: هود قول مقابل مغزل، هود هود قول مقابل مغزل. وين راح علاوي الفريجي؟ هود قول مقابل مغزل، هود قول مقابل مغزل، يفتر ويلبسنا هدوم تقول مقابل مغزل، يفتر ويلبسنا هدوم تقول مقابل مغزل، يفتر ويلبسنا هدوم تقول مقابل مغزل. فيقول له، يقول له: ما لي أرى الأرض قد اهتزت بكم. عمر بن سعد يقول للشمر، يقول له: ما لي أرى الأرض قد اهتزت بكم. فالشمر يقول له: هاي القاع، هاي القاع حسبالك تصاحبها، هاي القاع حسبالك تصاحبها، وهي شوارب العباس حاجبها. هاي القاع، هاي القاع حسبالك تصاحبها، وهي شوارب العباس حاجب. اذا لحت الشمس وتقدر تحجبها، اذا لحت. هو تقول مقابل مغزل، هو تقول مقابل مغزل، هو يفتر ويلبسنا هدوم، وتقول مقابل مغزل.